من كلابك يتم اختطافه، ما بدل احزابك والرئاسات بنعالات عمال النظافة. هوسه هوسه شيخ خادم، ما انا ما كاتب هوسه. خادم لا احكي لك غيرها. السياسيين عندهم خوش تفكير، ما حد فرط بعادل زويه، شافوا بطن عده وجايهم عيد يحتاجونه باكر للضحيه. خادم السياسيين عندهم خوش تفكير، ما حد فرط بعادل زويه، شافوا بطن عده وجايهم عيد يحتاجون باكر للضحيه، وعندهم منطقة ببغداد ما يوم تخلى من الشرف ومن التقيه، ايش قد نصفت المرأة وربت اجيال، سلام الله عليها الجادريه. الطومه جال خالد. وقليل شيوخ، قليل شيوخ تفزع للوطن والثور، وكثير شيوخ للتشريب والقالة. شيخ الباع ما ينوجه بالخضراء، بالديوان باكر نشمر عقاله. وقبل كانت اخباري ما تسر الناس، وهاي الفترة حال تفرح اخباري، ما ادري ايش بيا، شو كل ما اشوف الثور اذكر عادل وهشام زيباري. قبل كانت اخباري ما تسر الناس، وهاي الفترة حال تفرح اخباري، ما ادري ايش بيا، شو كل ما اشوف الثور اذكر عادل وهشام زيباري. ولا كل من تساءل انا فاعل خير، واذا مو بالمكان ابيات مردودة، اللي يفقد وحده جقمه بمجلس النواب بمركز باربي يلقاها موجودة.